واش صباح الخير، صباح الخير، صباح النور، معلقاوش الصباح هذا. اوكي وادت عليا فلاش اجاتش 3 دقائق. بروميي غوبا ديال اليوم ولا اخر غوبا ديال البارح، كل واحد يسميه كيف ما هو. البارح ما كملتش التوتال كالوري ديالي اللي كان خاصني، تعشيت مع 12 دونك درت الغيبي مع 3 باش نكمل لو غوبا à base de caséine. La famille bien ou bien et de caséine. Ok. Ce que pense putain البارح كانت الفخاطني اللي كي تنحس بهم مع صاحبي اي مع هادشي نوض كاجو. فوالا دونك غادي ناخد واحد 10 سوايع ديالي من تخدم فخاط، خصني شويه د الراحه. دونك فوالا بروميي غوبا اي في الصباح ناخدو دوزيام غوبا. اجيو الدراري نقاطعو على هاد البيض هذا، واخا يكون الدجاج كيوكلوه لاواي والبيساعه، الدجاجه ما غاديش تبيض لك تقريبا درهم ونص البيضه. والله تولوا كيعيقوا علينا صاحبي، 35 درهم البلاطو بزاف اصاحبي. لا ولكن بلاتي الا جيتي تشوف هي هاديك 35 درهم، هي هاديك. حتى الا ما جو سي با واش فراسك ولا لا، باسكو في اياماتنا دابا كيزيدوا عليك لي فري دوسبيتاليزاسيون. شنو كيعني؟ باسكو الدجاج دابا ولا كيولد عندنا في السبيطار في كلينيك. ما عليناش الفطور 856 كالوري، 856 كالوري. شنو غناكل فيها؟ انا عندي فيها 6 البيضات، غناخد منهم 6 ديال الصفر، عينا فوتر. اي مع هادشي كوم سورس دو كارز غناخد الشوفان، الشوفان دابوان، غادي ندير معاه الحليب، وغادي ندير معاه بنانه، وغادي ندوزو للمقله. ما نساوش ما نساوش لا باز. دونك اوميغا 3، زيت العود، العسل اي مولتي فيتامين. اي فوالا دونك الفطور اللي عندي اليوم. يا بسم الله. وعندك القهوه في 3 بوست بري وركاوت يا بي اون بري وركاوت. سمحوا لي الدراري صافا كلشي مزيان. اون بري وركاوت اوتون فو دير كنت ندير البلان ديال الكابز. الو عندي واحد 30 غرام 30 غرام ديال البيض كاكاوات اللي تناخد مع هادشي اونكور اون سورس ديال الكابز اللي هي البنان. اي اون بليس دو سا تناخد قهوه قاصحه، قهوه على ماشين، تنزيد فيها عاوتاني شويه ديال النسكافي وتنزيد عليها كرياتين. واه جو برون لا كرياتين. ومن بعد لا كرياتين كيبقى ان سوجي ديليكا، ماشي حيت الواحد ما كيفهمش، سكو حيت الواحد ما باغيش يفهم. جي روسا ميساج على لا كرياتين، الواحد ما باغيش يفهم. سي ان سوجي اللي غادي ندوي عليه في هاد لا فيديو دي باش اونكلو لو ديبا لو سوجي اون فوا بور توت، باسكو ا فورس دو سريبيتي الواحد كيطلع ليه الدم، بقى نعاود نفس الحاجه. دونك دابا غادي ندويو على لا كرياتين، غادي ندخل للدار ندويو على لا كرياتين ونفاريو. يلا ما نتعطلوش، ديجا المود ديال الصهد شويه ديال امينام باش نطلعوا التستوستيرون، نطلعوا لا موتيفاسيون ونمشيو نتحركوا شويه. كاين عرفتي كاين طنجه الوداد اليوم. وي مع بعض. اليوم عندنا السونس ديالاش دي باك. عرفتي صاد جيت البارح خدمت لي جومب مع تسدو سديت معاهم. ويلي لاصال خاويه. حتى دابا غنلقاو خاوي فيه واحد البوتان فورماسيون اخلع الله. حتى دابا غنلقاو خاوي. جيسبر بنادم كيتشمش عرفتي طريقتي الطرمانيس كي دايره بوك. عرفتي شنو هي بوك؟ اوغوزمون ما هبطش من طرمانيس مع ديك الشويه الخمسه 6 كنت غادي نطيح مع دوك الناس اللي كيساليو من البحر كيهبطوا لكازا. كنت غنوصل عندك سلك. لاسونس ديالنا اليوم غادي نمشيو سور لي بيك، باسكو انا ساليت السيمانه. انا ساليت السيمانه طول اليوم بقى لي غير البيك ما خدمتوش. سا مارش. نمشيو على نفرقعوهم، نمشيو على انا نعاودو نتا نمشيو على 6 زيكزارسيس. فازي نخدمو الجمال كامل صافي. يلا توكلوا على الله. 99 et 100. Bien joué. Donc une petite charge خفيفه بزاف sans répétition، غير باش دوز الدم يدوز في الميسكل ديالك. ماشي معاك تندير معاهم هما غير باش يدوز الدم في الباك مزيان. عاد ديك الساعه اتاكي لاسونس ديالك. دونك sans répétition pour les avis وناتاكيو لي 4 سيري ديالنا. Try me, so I put them underneath me. I do not surrender, choose, kill me now, free me. Moving through the night, we came to fight, don't make it easy.
looking like some rosters. Honestly, there ain't enough power on your roster. You and your mob, boy, you're just some flash mobsters. This a war and we accept. Trying to set the bar high like BMX. We all point, y'all never there. Keep your eyes peeled, monsters are everywhere. The devil already know there's only about 2 ways this will go. I can't have control, cause I have given away my soul. The devil already know there's only about 2 ways this will go. I can't have control, cause I have given away my soul. Cause I've been marching along just like a soldier, trying to keep my mind closed like a gun in my host blood. Ain't no black or white, ain't no day or night. Can't tell if I'm messed up or sober. And I swear, good ain't enough when you're fighting against yourself. I don't know why I love being bad, but it feels so damn good. I fell. The devil already know there's only about 2 ways this will go. I can't have control, cause I have given away my soul. The devil already know there's only about 2 ways this will go. I can't have control, cause I have given away my soul. Après l'entraînement, je ناخد 3 dates. عندك 3 dates. Et 1,5 de scoop ISO 100. programme ديما تابعين. دونك 3 تمرات اي اون سكوب دمي ديال لاواش. شحال فيهم كالوري عندي دابا توتال؟ عندك 285. 285 كالوري ومعها تنزيد بيان سور لا كرياتين. كيف قلنا 3 تمرات اي شيكور د لاواي. سا سي لو بوست ورك اللي تناخذ ساعه ونص قبل الغداء. دونك شنو عندي اسيدي فيه 1200 كالوري 1200 كالوري اللي عندي غير في الغداء. اباز دو دجاج عندي هنا 200 غرام ديال الدجاج، عندي 300 غرام ديال الرز، اي عندي واحد نص افوكا. اي مع هادشي سلطه ماروكان. راكم عارفين شنو اباز دو كوا سلطه ماروكان. فيها مطيشه، فيها البصله، فيها لي الخيار، فيها الخيار. فوالا تو سامبلومون هادشي تناخد. اي اون بليس دو سا تنزيد واحد بيرلي داكور فيه لي بروتين ولا لينيا ولا بيرلي خضر. بيرلي خضر مابقاش عندنا في الحوانت نقطعوه. دونك ديكو غناخد الزرق اي 2 كيوي بور لو بلان دو فيتامين. غادي ناكل وغادي نطلع باش نصاوب لكم لا دييت بيرسوناليزي ديالكم. دونك قلت لكم شنو تندير في شاك فيديو شاك ايبيزود تحت. تندخل ليسباس كومونتير بعد 24 ساعه اي تنعزل 2 بيرسون. تنعزل 2 بيرسون باش تنعزل الولد وتنعزل البنت. تنصوب ليها بروغرام. اون فوا تنصوبو تنصيفط لها ميساج باش نقول لها تعطيني لادريس ميل ديالها ونصيفطو لها. دونك هادشي تندير في شاك ايبيزود. دونك ما عليك غير في ليسباس كومونتير تخلي ليا لاج ديالك، طول، البوا ولوبجيكتيف. تكتب الكومونتير باش يبان ليا اي ديك الساعه نازلك صيفط لك بروغرام بيرسوناليزي باش انت توصل للهدف ديالك. سعد فاش خليتي لا كرياتين؟ Non, pourquoi? جامي. Non, pourquoi? Toi? Attends. Ouais. C'est quoi le nom? Sandwich شنو فيه؟ شنو فيه؟ فيه كفتة. والكفتة شنو فيها يا راس الحمار؟ Pas la créatine. ايوا ماشي en poudre. كرياتين كساسوا اون بودر ولا في الكفتة سا غيز لا كرياتين بحال بروتين كساسوا اون بودر ولا كساسوا في البيض سي لا ميم شوز. جبتي كرياتين؟ جبتو. وي فوالا هادشي غادي ندويو عليه من بعد. مي افون سا ناخذ بعدا العشاء اللي عندي. العشاء فيه 928 كالوري 900 كالوري 900 و 28 كالوري. شنو فيها؟ غناخذ اليوم الكفته. انا جو بخون الكفته سوا الحد سوا السبت ولا الحد. جو بخون الكفته لا كرياتين و تناخذ الرز اي تناخذ شنو مازال 200 غرام ديال الخضره. انا غناخذها اون سلطه ماروكان كيف في الغداء، معها عاوتاني نص افوكا، زيت العود نسيت ما نقولها لكم في الغداء، زيت العود اوسي، وتنزيد ان دانون اي ان كيوي بور لو بلان دو فيتامين. هذا لافون ديرني روبا ماشي اخر واحد، قبل منه اخر واحد هو اللي خديت في الاول لا فيديو مع 3 الصباح. سي لا ميم شوز، هذيك اللي خديت مع 3 الصباح ديال البارح غنعاود ناخذها اليوم مع 3 الصباح. داكور، دونك الا جيتي حسبتي اللي خديت مع 3 الصباح مع هاد لي غوبا كاملين اللي شفتي حتى لدابا
عندي ان توتال ديال 4300 كالوري 4300 كالوري اللي تناكل كل نهار في لا بريز دو ماس ديالي فوالا سا دو في دونك دابا غادي ندويو على السوجي ديال لا كرياتين نطلع الانستا الفوق باش نعطيكم معلومات اللي تستافدوا منها. الوغ لا لو سوجي ديال لا كرياتين راك عارفيه ديما فيه مشكل ما جو سي با ما كيبغيش يتفهم الواحد ما كيبغيش يدخل ليه راسو باسكو ديرنييرمون جي ريسيو واحد الميساج سور انستغرام قال لي اتون نقلب على الميساج فوالا دونك حمزه داك ما نعطيه شكنيتو سلام فريرو جيسبر كو تو فا بيان كنت نشوف لي فيديو ديالك من شحال هادي كيعجبني داكشي اللي تدير تبارك الله عليك يا pas mal d'informations très intéressantes grâce à toi j'ai pas mal progressé ولكن كيبقى un point qui me gêne c'est la supplémentation en créatine عندك je trouve que c'est pas naturel c'est معتبرة comme du dopage donc j'espère تبعد منها et bon courage pour la suite. Voilà, alors c'est très gentil pour le message ديالك ça fait plaisir ولكن خاص واحد خاصو غير يفهم شنو هو البلان ديال لا كرياتين. لا كرياتين راه الشيء الجسم ديالك الجسم ديالنا كاملين راه يبرودوي لا كرياتين راه هو براسو كينتج لا كرياتين سوف كو اون كونتيتي صغيره بزاف داكور داكشي علاش حنا تنزيدوا لا سوبليمونطاسيون كرياتين علاش حيت مهمه بزاف في لا ريكوبيراسيون ديال الموسكل و في لو فوليوم موسكولير تاعو تتكبر الموسكل وكيفاش تكبر الموسكل سامبلومون باسكو تستوكي فيه الماء الموسكل ديالك كيتستوكا بالماء اي ملي كيتستوكا بالماء كيتنفخ ان بو بلوس ملي كيتنفخ ان بو بلوس تعطيك لا فورس تهز ثقيل ملي تهز ثقيل تطلع الميوسكل تتفورما فوالا سي اكزاكتومون سي كوم سا كو سا مارش وهذا البلان هذا ديال لا كرياتين لا سوبليمونطاسيون ديالها راه الجسم ديالك كينتجها اي اون بليس دو سا تاكلها كل نهار غير معايقش لا كرياتين راه كاينه في لي فيوند روج وكاينه حتى في الحوت في الكفته في الستيك في اللحم في الحوت باردون هادشي كامل فيه لا كرياتين تتاكل وكلشي كياكلو وما عطش ليه البال غير ملي كيشوف لا كرياتين سو فورم دو غبره كيبدا يضرب راسو بحال لي بروتين لا بروتين اون بودر ملي الواحد كياكلها في البيض ولا في الدجاج تجي عاديه ملي كيشوفها ان فورم دو غبره كيبدا يتلف سي اكزاكتومون لا ميم شوز الواحد ميبقاش يخلط وزيدون اون بلوس دابري لي زيتود اللي داروا ماشي يلا داروا با مال دو طون قال لك بان لا سوبليمونطاسيون كرياتين تتخلي لو موفي كوليسترول كيهبط ديميني لو موفي كوليسترول اي اون بلوس دو سا تتعاونك في لا ميموار الواحد تولي عنده لا ميموار احسن من كيف كان من قبل دونك فوالا انا تنصح الواحد ياخذ ديما بين 3 حتى 5 غرام ديال الكرياتين قبل لونطرينمون علاش بور لا ريكوبيراسيون ديال الموسكل بين شاك سيري داكور بين لي سيري ديالك ومن بعد لونطرينمون ياخذ عاوتاني بين 3 حتى 5 غرام ديال الكرياتين غير بور ستوكي بلو فاسيلمون الجلوكوجين في الموسكل ديالك سي تو دير حنا علاش ناخذوها اون فورم دو غبره باسكو الا بغيتي تاخذ 5 غرام ديال الكرياتين خاصك تاكل 17 كيلو ديال اللحم داكور دونك شنو غيتبقى مغلى 17 كيلو ديال اللحم ولا بود كرياتين ب 300 درهم دونك غير بور ريبوندر واحد دو بوين على ود لا كرياتين الناس كيقول لك ما تخلطش الكرياتين مع القهوه باسكو لا كرياتين ال هيدرات الوغ كو القهوه ال ديزيدرات ما تخافوش يا اوكان بروبليم الواحد غير يشرب الماء يشرب اسي دو اي سي دو ثاني حاجه ماشي كلشي غادي يحس بلا كرياتين علاش باسكو كاين اللي عنده لو طو كرياتين في الدم ديالو عنده طالع حيت مولف هذا خونا هذا مولف كياكل الحوت بزاف ومولف كياكل لا فيوند روج بزاف دونك مولف الكرياتين بزاف دونك انت ملي تاخذها اون سوبليمونطاسيون تقدر ما تحسش بها داكور كل واحد وكيفاش كاين اللي مكمل غذائي كيخدم فيه وكاين اللي ما كيخدمش فيه عاوتاني بلان واحد اخر ديال كيفاش نعرفوا واش لا كرياتين دو بون كاليتي ولا لا لا كرياتين خاصها تكون مونو هيدرات الا ما كانتش مونو هيدرات ما تاخذهاش داكور وخاصك تلقى فيها واحد لو سين غنحطوا لكم هنايا هذا فوق ما تشوفوه في شي بواط كرياتين عرفوا هذا كاليتي اي عاوتاني كيقول لك لا كاليتي عاوتاني تلقاها في ميكرونايزد ملي تكون ميكرونيزي صافي دير كو ملي تكون الحبوب ديالها رقيق tu vois ça veut dire هذيك تقدر تهضم فاسيلمون elle peut être assimilée bien comme il faut باسكو خفيفه ملي تتخلط مع الماء تدوز دغيا دونك فوالا هادو هما لي سين باش تعرفوا واش كاليتي ولا لا جينيرالمون لا كاليتي في لا كرياتين تكون عند الالمان لي زالمون معروف عليهم في لا كاليتي دونك فوالا جيسبر افوار ريبوندو لهاد لا كيسيون جيسبر ما يبقاش بنادم ضروري راسو بالكرياتين جيسبر تكونوا فهمتوا داكور هذا هو الهدف ديالي سي اترافير هاد لي سيري غنبقى نعطيكم معلومات على لي كومبليمون اليمونتير على كلشي على الماكله على لي زونطرينمون على اللي بغيتي انا غادي دابا لوبجيكتيف كيف لكم 110 كيلو بدا كيدخل رمضان
اي القضيه شويه غتبدا تدون مي سي با غاف غادي نوصلوا للهدف غادي نوصلوا ليه. بغيتي تتبع لا بروغريسيون مع اللي كتابونا لاشين كيف ديما لاينز اتليتيكس بغيتيهم لو لين ديال السيت هنا لتحت. بغيتي ناقص 10% موان 10% دو ريدكسيون دخل الكود ديالي بنجي 10 ليس لي كومونتير قول لي شمن السوجي بغيتيني نتريتي من بعد. عاوتاني الا عجبتك لا فيديو ان بتي بوز بلو صافي توجور بليزير الدراري اي جو vous dis à très bientôt ان شاء الله pour une nouvelle vidéo.